Listening to Mr. House. يا مستر هاوس، شيحت لنا ريقنا. شفما اليوم؟ اش عندك في عندي حكاية باش نقص الكروشات تاع اللي نعملوهم عند مدام سلسل، حاجة باهيه يعني الناس. يعني مدام سلسلة تسمنا وانت تضعفنا. اه كهو، ما هو لازم نعملوا l'équilibre. إيه سامحني يا مستر هاوس، يا اخي شنو اللي تجيب des astuces انت تو ولا؟ مانيش نحكي معاك. باهي، نحكي ال produit. الاولاد من غير عرك. لا لا، خاطر ما بربش. ولا محل، ما عنديش كرش انا، vas-y انا زبال. يا بربش، عملته في كرول، زيد تعمل لي في مستر هاوس، عيب راه. خليه خليه، ما ال produit نتاعنا اليوم ايمان هو ال podomètre. podomètre شنو؟ طلع شنو؟ شنو؟ C'est un produit هو صغير، فهمت؟ باش ينجم يعاوننا باش نضيعوا كيلوات. يعني هو شنو؟ تحطه، تاخذ انت كيما التليفون portable معاك ويبدا يحسب لك قداش تمشي في les activités sportives الكل تاعك. كيما les options اللي نلقاهم في الجالاكسي. هذيك c'est une les applications. هذا يحسب لك قداش مشيت، قداش جريت، وشنو عملت بالضبط. بيولي يقول لك انا عندي portable فيه l'application هذه، شنو يزيد في ال podomètre par rapport l'application في ال portable؟ باهي، ال podomètre فيه حاجة باهيه اللي ينجم يبعث لك يعني les informations اللي يلمهم على l'application تاعك في التليفون، و donc تجيك application تنجم تعاونك، تقول لك شنو، قداش يلزمك من ساعة نوم، قداش يلزمك، شنو تاكل، تعطيك الحكايات détaillées، عرفت؟ selon ال métabolisme نتاع بدنك تعطيك شنو يلزمك وما يلزمكش، شنو l'activité اللي لازم تعملها. وهذا قداش وزنه؟ قداش يوزن؟ معناها تعرف العبد باش يحط حاجة فوق يلزمها تكون خفيفه. ماهوش كيما تليفون normal، كيما les smartphones اللي عندنا، يعني ما يقلقش. ما يقلقش، وهما عاملين pour les sportifs، يعني تنجم تحطه في بقعة ما يقلقكش. وبقداش سومو؟ السومو bon، اللي يحب يضعف ينجم يشريه، bon يحط في قلبه ويشريه. سومو 216570 مليم. بربشه ما تدوخش، رشوا عليه شوية ماء، دخلنا بربشه. انا نبخ. فيق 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 بربشه، فيق فيق فيق. وتنجموا تلقاو. اطلب اللطف بربشه، اطلب اللطف. يا لطيف. تنجم تلقاو ال produit هذايا على ال site withthings.com. نجم tu peux l'épeler sur www with things، يعني لاصقه بعضها، withthings.com. زاد تنجموا تلقاو على www.barbesha.com، تلقاو l'astuce نتاعي اللي تاكل شوية خس وتعمل كويس تيت وتضعف. تابعك ايمان. وثم ميزان زاد توزن عليه روحك، يعطيك ميزان. شو العزاء؟ ريض ومالا شلة اذا نهارك. عاملين باش نخرج انا مادوم هو هنا. باش تجينا جيبه صفحكم الكل. اصبروا الاولاد، بربي سامحوني اللي تسمعوا فينا، راهي شله عامله العار، عامله العار. وتحية لكل مرأة عندها صغارها ديما عاملين فيها في دارها وديما مشيحين لها ريقه، ربي معاكم الكل.